السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة لو موند كيكا ميكا أو عالم كيكا ميكا. مشتركاتي الغاليات، نرحب بكم من جديد ونشكركم بزاف على دعمكم ليا والقناة. وانتي حبيبتي إلا كان أول مرة تشوفي قناتي، نتمنى أنك تنضمي لينا وتفعلي زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد، وما تبخليش عليا بجمل الفيديو، ترك تعليق محفز أو مشجع باه نقدم لكم الأفضل. وما تنسيش حبيبتي تبارطاجي الفيديو فضلا وليس أمرا لتعم الفائدة. الو مرحبا بكم من جديد، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، ينعاد علينا ان شاء الله بالخير والهنا والعافيه ان شاء الله. ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، وان شاء الله نصوموه لا فقيدين ولا مفقودين، امين يا رب العالمين. الو هنا اليوم جبت لكم وصفه في قمه الروعه بمقادير بسيطه، كريحه توجدي اروع طبق تقدميه في هذا الشهر الفضيل، ولا تقدميه لضيافك، ولا تقدموه توجدوه لعائلتك، تفرحي بها عائلتك وولادك وتفرحي به روحك. دونك هذا الطبق سميته طاجين الحليب. هذا الطبق صدقوني بزاف بنين وبزاف بزاف روعه كما راكم تشوفوا، وكذلك بمقادير كما قلت لكم بسيطه. الوغ فاصل ونواصل. الوغ واش نسحقوا في هاد الطبق ولا كيفاش رايحين نوجدوا هاد الطبق؟ بون في هاد التنيجره اني حطيت كميه تاع الزيت، شويه زيت ماشي كميه، ونحط فيها اطراف تاع الدجاج. يستحسن نخدموه بصدر تاع الدجاج كما راكم تشوفون. نقلي صدر تاع الدجاج نتاعي مليح في هذيك الزيت، من بعد نزيد عليه بصله مقطعه صغيره وزوج سنات ثوم وورق رند. نقلي كلش مع بعض كما راكم تشوفوا. صدقوني وصفه بزاف بنينه، بنين روعه. نتمنى ان هذا الطبق ينال اعجابكم، او هذه الوصفه تفيدكم يلو بالقليل. يعني انا اي حاجه نطيبها هنا في داري يعني نحب نشاركها معاكم. تلمو شفت الطبق هذا عجب كامل افراد العائله تاعي، حتى الضياف ثاني عجبهم. دونك قلت علاه لا نشارك الفيديو مع الاخوات ان شاء الله يستفادوا. الوغ كما راكم تشوفوا بعد ما تقلاو لي المكونات جيدا، هنا حطيت فقط الملح وفلفل اكحل، ملح وفلفل اكحل. بعدها رايحه نمرق بكميه نتاع الماء قيس ما يطيب لي الدجاج نتاعي. كما راكم تشوفوا هنا نخلي الدجاج نتاعي يطيب. صدقوني وصفه ولا اروع والله العظيم. كان بار اكزومبل كون ما عجبنيش، كون ما عجبش افراد عائلتي، مستحيل اني نحط نشارك الطبق هذا معكم ولا نشارك معكم الوصفه. الوغ هنا بعد ما طب لي الدجاج نتاعي كما راكم تشوفوا قطعته بالسكين ولا بالموس الى قطع صغيره، ولا تقدروا تفتوا هكا باليد فقط. ولاصوص هذيك اللي طاب فيها الدجاج اني نحيت منها حوالي كاس كما راكم تشوفوا. دونك نفرغ هذيك لاصوص اللي طاب فيها الدجاج في قاعده المول، من بعد نزيد عليه هذاك الدجاج اللي قطعته ولا قطعته. المهم انا نحب نهضر نحب نقول قطعته، هذه الكلمه هذه تبرد لي قلبي والله. المهم هنا حطيت هذاك الصدر تاع الدجاج اللي قطعته الى قطع صغيره فوق هذيك لاصوص. من بعد نزيد عليه كميه تاع المعدنوس، نحط عليه كميه تاع المعدنوس كما راكم تشوفوا. يعني كي كنت نوجد فيه قلت علاه لا ماذا بيا كامل الاخوات يجربوه، ماذا بيا كامل تعرفوا هذه الوصفه، بيسك لو كان تخدموها غير خطره واحده فقط رايحين تولوا مدمنين عليه. صدقوني روعه روعه روعه. الوغ في هذا لو ريسيبيون عندي تقريبا كاس ونص تاع الحليب.
انا المول تاعي صغير. شوفوا اللي عندها مول كبير يعني ممكن انها تضاعف المكونات. بون كما قلت لكم حطيت كاس ونص تاع حليب ورايحه نزيد عليه 3 حبات بيض ولا 3 بيضات، المهم 3 عظمات كل واحد واش يقول. عفوا. نزيد رشه خفيفه نتاع فلفل اكحل فلفل اسود ورشه خفيفه نتاع الملح. هنا فقط كما راكم تعرفوا كامل لاصوص بلونش يعني ما تحبش الملح بزاف، يعني ردوا بالكم كنصيحه فقط، يعني ما تكثروش الملح. الو هنا نزيد 3 ملاعق كبيره نتاع معمرين فرينه، ونزيد نص باكي خميره الحلويات. هنا رايحين تستغربوا كيفاش بلاك الطبق هذا يجي فيه عجين، ما يجي عجين ما يجي والو، صدقوني روعه روعه روعه، وصفه تهبل تدي العقل. يعني انا شخصيا الوصفه هذه ما نستغناش عليها سواء في شهر رمضان او في الايام الاخرين. المهم عجبتني وتعجب افراد العائله نتاعي، وكذلك يجوني ضياف كي نقعد هكا حيره واش ندير مباشره، يعني كي نشوف عندي الدجاج نروح نخدم لهم هذه الوصفه تعجبهم بزاف. الو نخلط المكونات هذو جيدا حتى ندوب هذيك الفارينه وهذيك الخميره ما يقعدوش دوك الحبيبات. يعني اني نصور لكم المراحل بالتفصيل الممل هكذا، اي وحده مبتدئه او اي وحده تلفت لها ما على بالهاش واش راح تطيب ولا واش رايحه دير، اني نصور لكم المراحل بالتفصيل الممل هكذا تفهموا عليا. وكذلك بلا كاني نهضر بزاف بصح على جال بنوصل لكم الفكره ولا يعني نخدم وممتو نهدر هكذا باه نفهمكم مليح مليح. الوغ هنا بعد ما خلطت المكونات تاعي جيدا اني رايحه نفرغ من فوق هذيك الخلطه تاع الحليب والبيض والمعدنوس كما راكم تشوفوا. يعني وصفه سهله ما تديش كامل من وقتك، في رمشة عينك رايحة تحضريها، وكذلك بنينة بزاف. صدقوني أني نأكد لكم باللي راهي بنينة بزاف بزاف بزاف. نتمنى أنكم تجربوه وينال إعجابكم وتخلوا لي آراءكم في التعليقات، واللي حابة تشارك تطبيقاتها ما عليك أختي غير تنضمي لمجموعتي عبر الفيسبوك، يعني سميتها بنفس اسم القناة عالم كيكا ميكا أو لو موندو كيكا ميكا كيف نفس الاسم. وكذلك خليت لكم في الفيديو اللي قبل رابط المجموعة. أنا بعد ما كملت يعني حطيت الطبق تاعي في الفرن استمطر تماما وشد روحه مليح كما راكم تشوفوا هنا قدامنا. الطبق نتاعنا راه واجد، نتيجة روعة جدا بزاف بزاف. الوغ كانت هذه هي وصفتنا لها اليوم، نتمنى انها تنال اعجابكم ورضاكم، وما بقى لي غير نقولكم صحة فطوركم والى وصفة مقبلة ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.